السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله واحد لا فيديو جديده. دونك ما يكونش فيها طياب، ما تكونش فيها حلوه، مي غيكون فيها لي زاكسيسوار ديال الحلوه. دونك غادي نوريكم لي زاكسيسوار اللي كنخدم به الحلوه. نبداو بسم الله على بركه الله. دونك غادي نقول لكم غادي نوريكم هادشي اللي كنخدم به، وفي الاخر ديال الفيديو ان شاء الله غنقول لكم باش بديت، يعني شنو هي اول حاجه بديت بها باش شريت هادشي كامل. بسم الله. اول حاجه غنوريكم دونك ما نوريكمش كلشي حيت يعني كثير صراحه، هاد ليزاكسيسوار كثير باش نجبدو كامل. دونك غنوريكم شي حاجه. عندي هاد لي مول ديال السيليكون، هادو خديتهم من نوعيه جيده. دونك شي حاجه خديتها ب60 درهم، شي حاجه ب70 درهم. دونك عندي بزاف ديال الشكيلات، نوريكم منهم شي حاجه. دونك هادو مضوبلين. عندي هاد القلب اللي هو هذا، عندي هذا، المدور، عندي هادو. دونك غنجبد لكم غير شي حاجه وصافي. بالنسبه لهاد لي مول ديال السيليكون دونك غنخليهم على جنب. غادي نوريكم لي مول اللي كنخدم فيهم ديال البلاستيك، يعني ديال لي موتيف ديال الشوكولات اللي هما هادو. دونك عندي منهم بزاف حتى هما. نحاول نوريكم بسرعه. كل حاجه كناخذ منها جوج ثلاثه. دونك هادو عندي ديال الشوكولا ديالهم، وشي وحدين اللي انا غير بوحديتي دونك اللي مغسولاش خصني نعزلها باش نعاود نغسلها بما انني مبقاتش دابا الخدمه. كاين شي وحدين اللي كنخدمهم يعني بلا طابع، كاين شي وحدين اللي معاهم الطابع ديالهم، ولكن تقدري تخدمي اي موديل، تقدري تخدميه بالطابع، تقدري تخدميه بلا طابع. يعني تقدري تخدمي شي شكيل بلا ما يكون عندك هذا الموتيف ديال الشوكولا، يعني تشكليه بحوايج اخرين بلا باطا سكر اولا الشوكولا اولا. دونك بالنسبه لهاد لي موتيف ديال الشوكولا، دونك عندي بزاف ديال الشكيلات. دونك انا قلت غادي نجبد باش نبدا نغسل في هذا الشيء. ما تغسلوش البنات بالماء سخون، غسلوهم بالماء دافي باش يتحيدوا لكم دغيا، وما ديروهمش لافيسيل حيت هادو كيخسروا الا درتوهم في لافيسيل، العكس ديال السيليكون لا. بالنسبه لهادو انا كلهم كنديرهم في لافيسيل كيخرجوا ليا كيشعلوا. اما بالنسبه لهادو كنغسلهم، كندير الماء دافي باش دغيا كيحيد ليا داك الشوكولا. بما اننا ما كنخدموش دابا ان شاء الله كلشي هادشي غادي نغسلو. هانتوما كيف كتشوفوا. دونك هادشي ديال الحلوى راه ما كيتقاداش كيف كتعرفوا، يعني دائما كيخرجوا لي موديل جداد. عندي هنا مدور مربع، هاد الشكل ديال الوريده. دونك شكيلات بزاف اللي كاينين، هادي قرقاعه. دونك بزاف الشكيلات هنا اللي مازال ما خدمتهمش معاكم. هاد القلب هذا الناس كنوريكم هكذا باش الا عجبكم مثلا شي موديل تقدروا تسكرينيو وتاخذوه. هذا ديال الزياده شابو. بالنسبه لهادو عازلاهم هنايا ديال الزياده. دونك هنا عندي يعني منهم يعني كناخذ جوج ثلاثه من لي موديل. هاد الوريده عندي هنا هاد البيبرون، كاينه هاد البيبرون هادي، كاينه هادي سوسيت. هادو ديال كنديرهم هكذا في حفلات ديال النجاح ولا. دونك هادو ديال الزياده.
هذا كنديروه زياده وكنديروه حتى الاعراس. بالنسبه لهذا هادشي ديال الزياده بابيون. هذه فيها لي شيفر كيف كتشوفوا. هذه فيها مبروك النجاح. هذه ديال المارياج. نكتفي بهذا القدر هذا ديال هاد لي موتيف. بالنسبه لهاد الطوابع كيف كتشوفوا، يعني عندي بزاف هنايا ديال الطوابع. كاين الدمعه، كاين المدور اللي فيه هاد الشكل هذا، كاين سامبل يعني اللي كنطبعوه من الوسط باش كنعمروه. هذا ديال الدمعه خديت فيهم بحال هكذا، يعني سيري هكذا، واحد صغار من واحد. نتوما من هاد الشكل. دونك عندي هنا بزاف ديال لي موديل. دونك هنايا غير شويه منهم وصافي. هادو البنات كلهم كنديرهم في لافيسيل. هادشي كامل كنديرو في لافيسيل. الشهده هادو كنخدم بهم الصابلي وكنخدم بها حلوه اللوز. دونك عندي القلب سامبل، عندي هاد الاوفال، هذا حتى هو فيه بزاف ديال لي موديل. دونك المربع كناخذو على حساب الا لقيت فيه شي موديل اخر. بالنسبه لهذا هو اللي خارج دابا، هذا ديال المخيده. نحاول نزرب باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هذا القلب حتى هو دابا خرج فيه السيري. دابا ندير لكم الموديل ديالو كيفاش كيجي. عندي هذا ديال الزياده، هذا غير سالت هنايا مخبي هنايا. هذه ديال اللي كندير بها حتى هي اللوز. هذا حتى هما ديال اللوز، ونقدر ندير بهم حتى حلاوي اخرين، ماشي ضروري اللوز. اي طابع خارج راكي كديري فيه اللي بغيتي. تقدري تخدمي بيه اللوز، تخدمي بيه الصابلي، تخدمي بيه حلوه ديال التمر. دونك نتي اللي كتبدعي وصافي. دونك انا جبت لكم غير شي حاجه من هذا الشيء. عندي هذا حتى هو ديال اللوز، شكيه الغزال. هذا ديال اللوز، وردة الصحراء كنقولوا ليها. بالنسبه لهادو ديال البلاستيك دايراهم بوحديتهم، فيهم حتى هما ديال الزياده، فيهم شكيلات اخرين. دونك هذه بابيون كتخدمي بها لاباطا سكر اولا حتى الصابلي اولا اللوز. مثلا كتزوقي بعجينه ديال اللوز. هادو ديال الزياده، هادو البنات حتى هما كنديرهم في لافيسيل، ما كيخصوش. دونك داكشي اش خديتها الصراحه كتنفعني هكذا في الطوابع اولا في ليمول. كتنفعني، كتخرجهم كيشعلوا هاد الطوابع. عندي كسيوه هنايا، عندي بيبرون الا بغيتي تخدمي بها لاباطا سكر اولا تخدميها بالموتيف ديال الشوكولات اللي وريتكم قبيله. دونك هاد الليمون راكي كتبركي هكذا كطبعي اللي بغيتي كيف كتشوف. عندي هنايا صبيبيط بالطالون حتى هو كنديرو هكذا الزياده اولا. عندي هادو حتى هما كيجيو غزالين هادو. دونك غير خليتهم هنايا حيت باغا نخدم بهم، ما بغيتش نخلطهم مع الاخرين باش تجيني ساهل باش نجبدهم. كيجيو غزالين البنات هادو كيف كتشوفوا. بالنسبه لهادو كنخدم بهم اللوز حتى هما. هادو هما يعني كتخدمي هكذا كطبعي وكتخرجي الحلوه ديالك هكذا. هادو كيجيو غزالين في الشكل ديالهم. عندي هذا حتى هو. هادو كانوا غاليين دابا راهم نقصوا في الثمن. خديتهم انايا
70 درهم الواحد هادو. من يلاه يخرجوا مي دابا راهم نقصوا ليهم في الثمن. هادو كلهم كنخدم بهم اللوز او الحلوى ديال التمر. كندير فيه جوج ديال الموديل وكنخدم به حتى لاباطا سكر كيف قلت لكم، يعني اي طابع تقدروا تخدموا به بزاف ديال الحوايج. عندي هنايا هادو درت لهم السلوفان باش يبقاو ليا مع بعضياتهم باش ما يتوضوش ليا. هادو ديال لابطه النجاح اولا كاين اللي كيديروهم حتى في الزياده. هادو ندي هادي دونك شكيلات بزاف. هادو كنخدم بهم حلوى وكنخدم بهم حتى سلو بريستيج كيجي رائع هادو. هذا غير هربان هنا. دونك عندي هادوك كندير بهم المملحات. بالنسبه لهنايا عندي هاد الطوابع هادو اللي حتى هما كنخدموا بهم لاباطا سكر. عندي هادو ديال لاباطا سكر. دونك هادشي كيف كتعرفوا راه بحار. هادو حتى هما كنديرهم في لافيسيل. هذه اللي كنخدم عليها اللوز وكنخدم عليها حتى فيتين حتى هو كنخدموا فيها. دونك شي نهار غادي نخدموا معكم ان شاء الله. كنت شريتها على قبل الفيتين هذه في الاصل، دابا كنخدم بها اللوز كلشي كنخدموا بها، يعني كتسهل عليك. بالنسبه لهادو الحروف اللي كيداو هنا كطبع بهم هكذا للزياده، يعني الحروف كاملين انا جامعهم هنا باش ما يتوضوش ليا. عندي هاد الطوابع المدورين يعني كاملين كاع العبارات حتى هادو. عندي هادو دونك درت لهم هنا السلوفان باش ما يبقاوش، باش يجيوني ساهلين. هاد الاخرين ما دايرش لهم السلوفان حيت خدامه بهم، اخر مره كنت كنخدم بهم. دونك ملي كنسالي منهم كنغسلهم في لافيسيل وكنجمعهم هكذا باش يسهل عليا. وهاد الشكيلات هادو عندي هادو باش كنخدم، كنت خدمت بهم هكذايا سميتو البيفي. كنديرهم هكذايا ملي كنبغي نخدم البيفي يعني كنزوق به. غادي جا غنحط لكم الرابط ولا غنخليكم التصويره ديال البيفي تدخلوا تشوفوه. هادو غير ديال الكاف كيك. بالنسبه لهادو درتهم هنا فهادي ديال الناباج اولا الجليكوز، كنجمعهم هاد الصغار هما اللي كنخدم بهم لاباطا سكر اولا العجينه ديال اللوز ملي كنبغي نزوق بها. عندي القلب، عندي كاع الموديلات هنا تقريبا. ممكن شي وحدين اخرين عرفتش انا بقيت غير كنهز وكنحط وقيلا ما وريتكم حتى شي حاجه. هانتوما كيف كتشوفوا كاين بزاف ديال الموديلات. هذه الوريقه دونك هادشي راه فيه بزاف يعني ما كيتقاداش لي كوكياجه. دونك كل وحده فيها 3 أو 4 يعني كتكون وحده صغار من وحده، ما كيكونوش كلهم قد باش على حساب الموديل اللي بغيتي دير. فيهم القلب، فيهم بزاف ديال الحوايج. دونك انايا وريتكم غير شي حاجه منهم وصافي. هادو حتى هما كنحتاجوهم بزاف يعني كنخدموا بهم هكذا الصابلي اولا حلوه اللوز. بالنسبه لهادو هنايا جا داكشي اللي كيكون رقيق. هادو ديال بوب كيك، شي مره ان شاء الله نخدموا معكم. دونك هاد الموديل كيجي غزال في بوب كيك. كاين هذا وكاين هذا، تقدري تخدمي باي واحد. هذا كيبقى بريستيج كيجي رائع صراحه. هذا بوب كيك التقليدي العادي اللي بكيكه، ما يجيش بداك اللي خدمت معكم. خدمت معكم بوب كيك حتى هو نخليكم التصويره ديالو. دونك ما يجيش فيه هذا حيت فيه الدوارات هادو يعني البسكوي ما غاديش يلصق فيه. دونك هذا بوب كيك ديال الكيك. عندي هنايا هادو ديال لاباطا سكر كيف كتشوفوا. دونك هادو حتى هما كنحتاجهم في لاباطا سكر، كيعاونوني حتى ملي كنبغي ندير العقيق اولا يعني شي حاجه اللي رقيقه. وفي اكثريه في داكشي ديال الزياده كتخدمي به ضروريين هادو. دونك عندي هنا الشويتات، عندي هاد الجارات جا واقيلا. ايوا صافي هادشي اللي كاين هنايا. بالنسبه لهادو المنقاش ضروري كتحتاجيهم، ضروري تخدمي بهم هكذا حلوه ديال اللوز.
دونك راه فيهم حتى هما بزاف ديال الاشكال. دونك هذا شويه من بزاف. بالنسبه للطوابع هذا بالنسبه مشات ليا سميتو البنات المدلك مدلك. دونك هذا انا هو اللي كنخدم به، كنرتاح في هذا. خديت هذا حتى هو كان عندي. دونك هذا اللي كنخدم به دابا بزاف. هادو اللي كنزوق بهم لاباطا سكر. كاين فيهم حتى هما موديلات كثار. هادو البنات حتى هما عندك هاد المدالك هادو ديال العود بجوجهم كنديرهم في لافيسيل. بالنسبه للناس اللي عندهم لافيسيل يعني باش يعرفوا شنو الحوايج اللي يقدروا يديروهم، حيت هاد البلاستيك صحيح اي حاجه ديال البلاستيك تكون غليظه يعني متينه ما تخافيش منها، غير ديريها في لافيسيل. مي دوك اللي رقيق شي حاجه رقيقه كتبان لك ما بلا ما ديريها. بالنسبه لهذا حتى هو كنديرو في لافيسيل، كنزوق به الكيك. حتى هادو فيهم بزاف ديال الموديلات. اما بالنسبه لبنات لهاد الوراقه هادي حتى هي خديتها حتى الاخر صراحه. في الاول كنت كنسرح غير بالمدلك حتى خديتها. دونك هادي اخر حاجه خديتها هي هاد الوراقه هادي. هادو هي باش كتخدم كدور. دونك ملي كنسالي منها كنديرها في البواطه ديالها باش كتبقى ليا مزيانه. ما كنغسلهاش غير كنمسحها، ولا تمسحوها في البلاصه ان فوا تساليو منها ديولا زويته هكذا وتمسحوها مزيان وتعاودوا تنشفوها، يعني تمسحوها عاوتاني بواحد الزيف اللي يكون ناشف. اما الماء ما ديروهش لا بالماء. دونك راه ما كتصدي ما حتى شي حاجه. هذيك خديتها ب 3600 باش خديتها. كاينه ديال 2600 كاينين. دونك فيهم الاثمنه كل واحد بحال كيبيعها. كاين اللي كيبيعها غير ب 100 درهم. ما عرفتش واش فيهم شي فرق ولا لا. المهم هذه بعدا ما صداتش ليا، بقات مزيانه. هادشي اللي كاين البنات. هانتوما البنات هذا هو الشكل النهائي البنات راني كنصور لكم في الليل. دونك دابا خلطت كلشي. غدا ان شاء الله نخلي هادشي هنايا باش غدا ان شاء الله نبدا نغسل في هادشي كامل. دونك كلشي غنديرو في لافيسيل ما عدا هادوك لي موتيف ديال الشوكولات. هادوك اللي غادي نخليهم حتى نخدمهم غير بايديا. كندير واحد الفوطه كبيره كنساحها، كنبقى كنغسل بالماء دافي وكنسوس وكنقلبهم في الفوطه. غنبقى خدامه بشويه بشويه حتى نكملهم كاملين. دونك حيت خلطت دابا اللي فيه الشوكولاط واللي ما فيش. دونك جمعت كلشي. غادي عاد نبدا نعزل فيهم. وبالنسبه لبنات الدوزان راه كاين بزاف، يعني باش نحط كلشي كتجي صعيبه شويه. دونك كيف كتعرفوا دائما كاين الجديد في هادشي. دابا غادي نقول لكم شنو هي الحاجه اللي بديت بها. ما تضحكوش عليا دونك غادي نحيد هادشي باش نقادو ندوي معكم. بنات اول طابع شريت هو هذا كيف كتشوفوا، اللي عمرني ما خدمت به ولاني غيبقى عندي دائما، يعني ما غاديش نحيدو. هذا اول طابع خديت. دونك مشيت بغيت كنفكر شنو غندير شنو غنخدم. دونك الحلوه كان بيني وبينها غير خير والاحسان صراحه. ملي مشيت لقيت داكشي غالي، يعني باش تاخدي هكذا طابع خصك الطابع خصك الموتيف خصك يعني بزاف ديال الحوايج، يعني حاجه كتجيب حاجه. دونك جاني صعيب انني نخدم الحلوه. شنو درت؟ بما انني بديت من الصفر صراحه، بديت من الصفر صفر درهم. قلت شنو غندير؟ بديت من الدار. خديت الخبز، يعني الدقيق كيكون عندك الدقيق والخميره وهذا. خدمت الخبز والمسمن والبغايه نصايب لكم البنات البغايه قال لي صايب غير فمك والبغايه والمخماره اولا البطبوط، كل واحد شنو كيقول ليه. دونك هذوك هما الاولين بديت بهم. خديت هذا وما درت حتى شي حاجه ديال الحلوه. صافي وبديت كنخدم باش شريت الطوابع. دونك بديت كنشري بشويه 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 بشويه. خدمت هكذا الغويبه، بديت كنخدم في الغويبه شي حاجه اللي بلا طابع. وبقيت غاده في الماء كنخدم داكشي اللي كنخدمو كنشريه سلعه. اللي كنخدمو في الاول صراحه ما كنت كنربح حتى شي حاجه، يعني ما كناخذش ربح. كنشري كلشي كنشريه هذا. كنشري الدوزان ديال الحلوه. بقيت كنخدم ونشري الدوزان حتى الحمد لله. يعني هذا هو راس مالي، هو هاد الدوزان اللي عندي. من بعد بديت كنشري هكذا. شريت لافيسيل باش تعاونني، شريت العجانه. دونك كاين شي حوايج اللي ضروري خصهم يعاونوك، حيت الحلوه صعيبه صراحه ماشي سهله. فيها تماره، يعني كتبغي الصبر وكتبغي كتعطي فيها واحد المجهود. كيف كتعرفوا الفغان طيبها فينيها، يعني ماشي سهله صراحه. حلوه صعيبه، خدمتها صعيبه زعما. الله يحسن العوان الناس اللي كيخدموا الحلوه هما اللي غاديين يعرفوا بحق هاد الهضره اللي كنقول.
دونك خصك بزاف د الحوايج يعاونوك. مثلا لافيسير كانت من الضروريات انني خصني نشريها. شريت لافيسير العجانه حتى هي، دونك حيت كيوليو فيك هاد العريقات من كثرة ما كتبقاي كدلكي هكذا الحلوى اولا اكثريه في البرد، من كثرة ما كتخدمي هذيك الزبده، دونك كيخرجوا لك واحد العريقات في يديك كيف كتشوفوا، ما عرفتش باينين لكم ولا لا. دونك من كثرة ما كتخدمي بيديك هكذا يعني كتجيك صعيبه. داكشي علاش شريت العجانه باش كتعاونني. اما الخبز وهذا كيجيني ساهل انني نعجنو. الحلوى كتجي صعيبه شويه اكثريه في البرد، داكشي خديت العجانه وهذا ما كان. دونك هانتوما باش بديت بهذا، ولكن هذا ما خدمش ليا ودرت هذا الشيء الحمد لله الشكر لله، يعني هذا من فضل ربي. المهم هو انني بديت بزيرو درهم كيف قلت لكم، ما كان عندي حتى شي حاجه. الحمد لله دابا شريت حتى البيفي باش وليت كنخدم هكذايا الحلوى، حتى البيفي حتى هو بديت بشويه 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 وغادا كنتمنى البنات ان هاد لا فيديو هذه تكونوا استفدتوا منها. الا عجبتكم هاد لا فيديو ديروا لي لايك البنات باش تشجعوني. وكنتمنى اي وحده عندها شي مشروع يعني دايرته في بالها تخدم عليه، وان شاء الله ربي غادي يوفقها. دونك الانسان اللي كيبغي يخدم بالحلال الله سبحانه وتعالى ضروري غادي يعاونه. ميمكنش غادي يبقى بلا ما يعاونه. توكلوا على الله ويكون غير خير ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.